يوم الاجواء الجميلة. نعم مرتضى. سوي. جميل جميل، صورني. اليوم ايش قد بالتاريخ؟ اليوم 26. 26/10/2023. هذا الفيديو راح يبقى ذكرى. وهاي النار. السمك، ريحة السمك. وهذا السمك، هاي الأجواء. الجسر الايطالي. الاجواء حلوه، الشباب كلها قاعده. هسه الساعة 1:30 بالليل. شوفوا اهل البصرة يحبون السمك، حتى لو بالليل ياكلون، ماكو مشكلة. هاي الشباب هم جاي يشوون سمك. والجو حلو. يا حي الله الشباب.